الخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم راح يكون فيديونا، عنوان فيديونا هو اول vlog بالقناه. فراح اسوي vlog، راح اروح المطعم. Just ما ادري ايش دخل. طبعا راح اروح المطعم، فقبل ما نبدا حطوا like و share و subscribe، خليكم نقطع. Let's go. يلا وياي. طبعا هنا وصلنا، بس ما ادري ليش تصويره رهيب، ما شاء الله، الله يعني ما شاء الله ما شاء الله. هذا المول طبعا اسمه ماس مول. شوف صراحة احسن، حلو، جميل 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 جميل. وبس والله نرجع للقعدة. انا صراحة بروح لهذاك المطعم في الساحل، يعني يلا نقعد على ذني، تشوفوا في ذني، راح نقعد عليه. بس والله ايش عشان شنو هذا المكان، ليش عجبني راح اصوره. طبعا عجبني النفاخ وعجبني هذا المكان، ما اعرف شنو هو اصلا، بس شكل نروح المطعم ارتاكل. ما شاء الله، يعني المي، يعني شوف شوف راح يطلع راح يطلع. ف yes سامع يعني شنو قاعد نرقص. طبعا هنا وصلت للمطعم، صراحة بالقوة صورت، حرفيا استحيت الناس تباولي، يعني ضميت راسي جو الميز وصورت، والله العظيم استحيت. وهنا طفت الكهرباء بس هم صورت. طبعا جاكل حمص بالطحينة. طبعا هني الجو حرفيا ما احبهن، ما اكلهن، بس التفاحية والحمص بالطحينة اموت عليهن صراحة، يعني احب بس الجو ما احبهن. Okay، وعلى ما فطوشة تخلص اكل راح اجاوب على شوية من اسئلتكم، كتبتوا لي اياها، فيلا يعني نجاوب عليهم. اول سؤال، شنو اسمك الحقيقي؟ Okay، اسمي الحقيقي بنت النبي يوسف، بنته اسمها مثل اسمي. هل يوم من الايام راح تطلعين وجهك؟ الصراحة ولا مرة مفكرة ولا راح افكر اصلا طلع وجهي. انت يا صف خامس، انه يعني صف خامس يعني شنو بعد شهر، المشكلة اطول بالفيديو حتى لا يكون ممل. ايش قد عمرك؟ يعني صف خامس ايش قد عمري؟ يعني 10. هل يوم من الايام تفكرين تعتزلين؟ الصراحة لا، ولا راح اعتزل صراحة، اعتزل ولا مرة، يعني مفكرة شي جبالي ليش ما اعتزل؟ لا صراحة يعني انا احب هذا المجال، يعني ليش اعتزل؟ السؤال السادس، تحبيني؟ أنا أحب كل المتابعين، راح لكم فدوة. هل يوم من الأيام تفكرين تنزلين فلوقات أو أي شيء ثاني غير vlog؟ يعني هذا الفيديو هو يجاوبك. يعني المهم، هل يوم من الأيام تصورين وياي؟ إذا قدرت أكيد، يعني أنا أتمنى أصور وياكم كلكم، إذا تردون تضيفوني هذا هو اسم حسابي، يعني نسوي ترندات وهاي يعني، فكلكم راح تضيفوني، أنا أقبل الكل أصلا، أنا ما ضايفة ألف، حتى إنه يعني إنه تقولوا ما تقبليني يمكن ضايفة عدد، يعني ما تقدرين بعد تضيفين، لا. من يا محافظة؟ أنا من الجنوب. إيش قد طولك؟ لو 138، لو 140، لو 141، يعني ثلاث خيارات صراحة ما أعرف يعني واحد. وبس والله هنا يعني ذني كان الأسئلة. أتوقع إنه يعني ما راح تكتبوا لي وراها هاي البنية أسئلة، يعني حرفيا باقي كل الأسئلة منكم ولا مخليت لكم سؤال بعد. وبس والله يا جماعة، هذا كان فيديو عنوان فيديونا. طبعا آسفة إذا الفيديو كان قصير، هذا هو قصير وطويل. وبس يعني إذا تردون أسوي بعد فلوقات أو محتوى غير روبلوكس، يعني مو محتوى، يعني فيديوهات غير روبلوكس، فاكتبوا لي بالتعليقات. وبس أتمنى لكم يوم سعيد، وبس bye.